السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بألف خير. فيديو جديد، والنهارده في الفيديو بقى هنعمل القرنبيط او الكرنبيط على حسب ما بتنطقوه. بصوا انا بحب الشتاء يجي علشان الغالي الجميل العسل ده. هنعمله النهارده بطريقة جديدة موفرة اقتصادية، من غير ما يشرب نقطة زيت. احنا مش هنعمله اصلا، مش هنحمره. كلنا عارفين الزيت غالي جدا والبيض غالي، وقلنا نجدد كده ندلع القرنبيطايه بتاعتنا. النهارده هنعملها بطريقه حلوه حلوه حلوه، وهتعشقيها وهتدمنيها. ولو عندك ولادك في البيت مش بيحبوا القرنبيط، اوعدك ان هياكلوه بالطريقه دي. بصوا جمال، خرافة. وفي الفرن، وبصوا مقرمش من تحت ومن فوق وفي النص طري، وحاجة كده في منتهى الجمال. من فضلكم حطوا لايك للفيديو، واللي لسه ما اشتركتش مع السفيرة أميرة تشترك وتنورني وتفعل زرار الجرس علشان يوصلها إن شاء الله إشعارات بكل الفيديوهات اللي بنزلها. يلا نشرح ونقول، بس لما تصلوا على الرسول عليه افضل الصلاه وازكى السلام. معايا هنا قرنه بطايه، دي كبيره، حجمها كبير يعني. تمام، لاني هعمل صاج محترم النهارده. هشيل منها العروق الخضراء اللي من فوق دي. تمام. وهخلي الشجر بس كده. بصي بتعامليها معامله الكرومبه، بتطلعي منها كل الفستان اللي هي لابساه الحلو ده. ايوه الاخضر ده. ويبقى عندك الشجر نفسه. تمام اهو. همسكي الزرع او الشجيرات دي كلها، افككها من بعضها. وفي الاثناء دي انا حاطه ميه على النار بتغلي، حاطه فيها معلقتين ممسوحين كده من الملح، ومعلقه ممسوحه كبيره من الكمون، علشان بس الغازات اللي بتبقى في القرنبيط وكده. بنتعامليه معامله الكرنب، كانك هتسلقي كرنب بالظبط. خلاص. هقطع الشجر بتاعي ده حتت كبيره، حتت كبيرة بالطريقة المتعارف عليها العادية خالص. تمام. وهنخلي العروق بتاعته ماسكة فيه، لأن العروق دي برضو مفيدة طبعا جدا في الأكل. تمام يا حبايبي. وبعدين هروح أغسله غسلة كويسة جدا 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 تحت الحنفية، تحت المية الجارية كده. هتغسليه غسلة حلوة جدا جدا. تمام. المية معايا هي غليت، هضيف لها زي ما بقول لكم حبايبي الملح والكمون. تمام. هسلق بقى، هنزل بيه كميه الكرنبيط او القرنبيط بتاعتي دي، وهسلقها. هخلي النار عاليه في البدايه، بعد اول 5 دقايق كده ههدي النار وافضل اقلب كده بالمعلقه بتاعتي، اجيب اللي فوق تحت واللي تحت فوق، علشان الميه المغليه تطول كل الوردات او الشجيرات بتاعت القرنبيط دي ويستوي. وانا مش عايزاه يتهري خالص، انا عايزاه يستوي مثلا 80% سوا، علشان نعمل بيه الوصفه الحلوه اللي هتشوفوها النهارده معايا دي. والله يا جماعة قد إيه الطريقة دي هتعجبكم جدًا، جدًا. وبُصّوا وسهلة كمان، مش غلبة خالص، لإن خلطته ومغذية. يعني أنا مش عايزة أتكلم كتير، هتشوفوا دلوقتي في الفيديو معايا الطريقة قد إيه جميلة. مجهزة مصفى كده، وحاطة تحتيها طبق علشان لمّا يوصل للمرحلة دي، شايفين؟ أهو. كده أنا هاختبره بقى، يعني أول ما دِبِل كده ونزل كُلّه لتحت كده في المَيّة، أنا هابدأ أطلّع شجرة منهم. أختبره منين؟ بتختبريه منين بقى؟ بتختبريه من عند العروق. تمام، لإن هي دي بتبقى أكتر حاجة ناشفة. لو اتقطمت معاكِ، لو اتقطمت معاكِ و حسيتِ إن هي خلاص دايبة دوب كده في إيدِك ومستوية، هتعرفي إن الزهرة نفسها أو الثمرة نفسها بتاعة القرنبيط استوت. طبعًا أنا اختبرته أهو، ولقيت إن العرق اللي تحت ده بُصّوا، يعني مستوي خالص لكن مش مهرية، مش مهرية. تمام. هابدأ بقى كده المصفى السلك أطلّعها على مصفى كده، وعلى طول أجري تحت الحنفية، أدّيها كده دُش مَيّة ساقعة عشان أوقّف عملية التسوية. أنتِ لو سِبتيه سُخن على بعضه كده هيحِن على بعضه وهيطرى زيادة عن اللزوم، هيتفرفت منِّك خالص، مش هتعرفي تتصرّفي فيه. لكن أول ما تطلّعيه كده في المصفى وهو سُخن، تجري على طول تفتحي عليه المَيّة الساقعة. أهو بُصّوا بيدخّن إزاي. هافتح عليه المَيّة الساقعة واسيبه يبرد خالص. تعالوا بقى نعمل الخلطة الجبارة اللي ريحتها هتجيب آخر الدنيا. معايا هنا حزمة كزبرة خضرا، ونُص حزمة شبت اللي هيدّيها الطعم والنكهة الخطيرة. تمام. هنقطّع الكلام ده كلّه تقطيع رفيّع، رفيّع، وتحاولي وأنتِ بتقطّعي كده
تاخدي على قد ما تقدري الورق بس، الورقيات، الورق بتاع الشبت والكزبرة، يعني مش محتاجين العروق أوي. فأنا استغنيت تقريبًا عن نُص الحزمة بسبب إني مش عايزة إلا الورق. تمام كده؟ قطّعت الخضار بتاعي، يالّا في بولة فاضية بقى هنعمل الخلطة الجميلة اللي هتشوفوها معايا والجديد بقى. هنا كوباية ونُص من الحليب، طبعًا أنا الكرنبيطة بتاعتي كبيرة، فعشان كده هاستعمل لها كوباية ونُص من الحليب. عايزة تحطّي كوباية حليب ونُص كوباية من المَيّة، تمام جدًا. لبن جاموسي، لبن علب، أي لبن، تمام. و2 بيضة، بيض أبيض، خلاص. يبقى كده كوباية ونُص حليب على بيضتين، وهاضيف معلقة خل علشان بس الزفارة بتاعة البيض، واحتياطي كمان هانزل برشة حلوة كده من الفلفل الأسمر. يلا نقول بقى بسم الله ونبدأ نحط لأ، مش دلوقتي البهارات، مش دلوقتي البهارات، هو بسم الله على كل حال. بس تعالوا شوفوا لي الجمال اللي عدى الكلام في ال3 معالق زيت دول. 3 معالق زيت هنعمل بيهم صاج كرنبيط، كنا ممكن ناخد نص ازازة زيت عشان بس نحمر القرنبيط ده. خلاص، دول 4 طماطميات، عاملاهم كده بشراهم بالمبشرة وشايلة منهم القشر بتاعهم، يعني ده اللحم بس. نبدأ نقول بسم الله بقى، وهنحط الملح بتاعنا ومعلقة كمون. طبعا ظبطي حدقك زي ما انت عاوزة، حدقك عالي حدقك منخفض، ظبطي ملحك على هواكي. معلقة ملح، معلقة كبيرة ملح، معلقة صغيرة كمون، معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، معلقة صغيرة بابريكا، تمام. وإيه كمان، إيه كمان، إيه كمان، وده نُص معلقة من الشطة الأسواني، نُص معلقة مش أكتر، هتدّيها تحريشة حلوة ومش هتخلّيها حامية أوي يعني مولّعة نار. ودي معلقة إلا ربع baking powder. هي مش كيك، إحنا بس على كل المقادير وعلى كل الصاج الكبير ده معلقة إلا ربع ممسوحة، مش هتنفشها أوي، بس هتخلّيها فيها طراوة جميلة من جوّه. ننزل بقى بكمية الدقيق بتاعتنا، وأنا هنا استخدمت 4 معالق كبار هرميين من الدقيق، وده مادة الربط، المادة الرابطة اللي هتربط لي الخليط ده كلّه مع بعضه. وهانزل بقى بالويسك بتاعي ضرب، ضرب خفق كده في الكلام الحلو ده، وبعدين أنزل بالخضرة. شايفين الميكس الجميل ده؟ يعني بصوا وجبة كاملة متكاملة، حليب وبيض وخضار وطماطم ودقيق وكمان الزهرات أو الكرنبيط، يعني وجبة كاملة متكاملة. نركن الخليط الجميل، طبعا مش قادرة أقول لكم ريحته كانت عاملة إزاي في الوقت ده، والله يا جماعة كانت خطيرة، يعني تتاكل نية. برد معايا خالص الزهرات بتاعة القرنبيط، أنا هافككها من بعضها واخلّيها عبارة عن زهرات صغيرة. شايفين؟ بتتفكك معايا بمنتهى السهولة، وعشان مش مستوية، مش مهرية يعني، مش مهرية معايا، فبتتفكك معايا لورد صغنن، لزهر صغنن كده، بالعرق بتاعه بكُلّه. مش قادرة أقول لكم التطعيمة وجمال الوصفة أو الصاج اللي هنعمله ده عامل إزاي. أهو هامسك الكمية كلّها هافرّطها من بعضها، كل الكرنبيطة. أنا النهارده معايا صاج 30 في 40، يعني أكبر صاج اللي باعمل فيه الجلاش لمّا يبقى عندي عزومة، هو ده. هانزل بقى بالخليط بتاعي وكل المكونات اللي عملتها من شوية على الكرنبيطة بتاعتي، حلوة الكرنبيطة دي كرنبيطة رقيقة أنا تمام. وهاقلّب أدخّل كل المكونات أدمجها في بعضها كده. ومعايا الصاج العسل بتاعي ده، طبعًا أحلى تسوية في الصاج الألمونيا، كنت أقدر أعملها في بايركس، كنت أقدر أعملها في تيفال، لكن تسوية الألمونيا لا يُعلى عليها، وده كمان عشان كبير زي ما باقول لكم، حوالي 35 في 40 أو في 45 كمان. دهنة زيت بقى من القاع كده ومن الجوانب علشان الخليط ده ما يلزقش وياخد لون دهبي مقرمش خطير من جوّه، من تحت يعني، من الأرضية بتاعته. هانزل بكل الخليط اللي في البولة، طبعًا دي مش بولة، ده طبق كبير، يعني باعجن فيه 3 كيلو دقيق، طبق كبير، كبير يعني، تمام. هانزل بالخليط بتاعي ده كله واساوي كده بالspatula، ومسخّنة الفرن. في أثناء ما أنا كنت باعمل العملية دي كنت مسخّنة الفرن بتاعي، هادخّله على درجة حرارة 200، على أعلى درجة حرارة 200، 220 كمان، خلاص. وهاضبط التايمر بالضبط على 35 أو 40 دقيقة.
أول ما تلاقي الحروف بتاعته بقت دهبي كده و بيشكشك من الجناب كده والحروف بتاعته بقت دهبي بدأت تمسك نفسها معاكِ، على طول بعد 30 دقيقة تيجي مولعة بقى الشواية وتدّي له الوش الخطير اللي هتشوفيه دلوقتي حالًا ده. بُصّوا، استنيت بس عليه 5 دقايق كده هديت شوية صغيرين على الرخامة، ورُحت مقطّعاها بقى إيه قطع كده مربعات. أنا مش قادرة أقول لكم يا جماعة الوصفة دي هتعجبكم قد إيه لمّا تعملوها، وهي سهلة جدًا ما فيهاش أي حاجة. من ناحية إن هي موفّرة، فهي موفّرة. صاج أو سوري كرنبيطة كبيرة زي دي، لو هتحمّريها كلّها في الزيت كانت هتاخد لها من نُص ل3/4 لتر زيت، يعني هتخش لها في لتر إزازة زيت كاملة، تمام؟ ده غير إن هي بقى مقلية، لأ أنتِ عملتِ الصاج ده كلّه والوجبة المشبعة الكبيرة دي كلّها ب3 معالق زيت بس وب2 بيضة. شايفين الارتفاع بتاعها؟ تحفة. طبعًا ال2 بيضة مش هتجيبيهم زي 5، 6 بيضات استعمال يعني. طبعًا البيضة بقت ب5 جنيه، يعني 5 بيضات ب25 جنيه ومعاكِ مثلًا 3/4 إزازة زيت ب40 والّا ب50 جنيه، يعني أنتِ عايزة لِك 100 جنيه علشان تروحي تأكّليهم كرنبيطة ب10 جنيه. فلكم أن تتخيّلوا يعني اللي إحنا بقينا فيه، الله المستعان. ربنا ربنا يديمها نعمة طبعًا علينا ويحفظها من الزوال، لكن الموضوع بقى صعب جدًا. يعني كرنبيطة تجيبيها من عند بتاع الخضار ب10، 12 جنيه، عايزة إزازة زيت ب50 جنيه، وعايزة 5 بيضات ب30 والّا ب25 جنيه. الأمر صعب جدًا، جدًا. فدي طريقة حلوة وموفّرة واقتصادية وأظن صحية جدًا، لإن هي مش مقلية، وكمان يعني لا شاربة زيت ولا أي حاجة، الشكل يجنن، الطعم خطير. لازم تجربوها من فضلكم، لازم تجربوها. شوية عيش مقمّر بقى، وشوية بتنجان مخلل بقى، والّا شوية زيتون وليمون وفلفل من اللي مملحينهم كده، صحتين وعافية على قلبكم، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.